السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناه ديالي عالم كريمه وورد. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم واحد الروتين خفيف، فقط من اجل هكا ناخذوا استفاده ونبارطاجي معكم افكار ملي كيجيوك الضياف، اولا ضياف الغفله في رمضان، كيفاش غادي تجيري لو طون تاعك. دونك البنات، حاولت ان هذا الفيديو سي فري فيديو قصير، ما فيش بزاف نتاع لي غوسيت، لحقاش اغلبيه لي غوسيت اللي درت اليوم في هذه الضيافه ماشي ضيافه غنسميها غير في الفطور. ديجا عندي في القناه غادي نخلي لكم الروابط في لا بار دانفو او لا في الديسكريبسيون. Donc aujourd'hui les filles, je vais partager avec vous ma table de ftour pour des invités. Bon, j'ai pas fait grand chose. Pourquoi? Parce que c'était à la dernière minute. Mais bon, c'est pas grave. C'est juste pour partager avec vous les astuces. Et puis voilà. Donc la première des choses que je fais les filles, c'est vérifier que tout est propre, le ménage et tout ça. Sachant que je fais mon ménage la veille, le soir bien sûr, avant de dormir. Je fais tous mes tâches. Comme ça, le lendemain, j'ai pas grand-chose à faire. Ça, c'est dans ma routine quotidienne. إذا البنات من بين المسائل اللي كنديرها دائما هي كنطرف الدار ونجمعها ونقى دائما في الليل قبل ما ننعس، باش هكا الصباح كتصبح لك دارك نقيه وكيبقى عندك الوقت ديري حوايج اخرى. كي تشوفوا هنا تبارك الله الصالون مجموع، الكليسه نتاع تاهي مجموعه، وطائده المائده نتاع الاكل تاهي مجموعه. دونك فيريفيت فقط بعض المسائل فقط، وبديت والو ما حتى حاجه وصافي. اذا خديت دريسيت لا طابل نتاعي على هذا الشكل، حاولت ننسق ما بين لي كولور وما بين لو ستيل اي تو. وكذا تشوفوا انا هذا سيرفيس عندي كومبلي، فيه سيرفيس نتاع الفطور. هذا نقولوا عليه انه سيرفيس نتاع الفطور كامل. Donc les filles, la première des choses que j'ai fait, j'ai dressé ma table, j'ai préparé les assiettes et tout ça. J'ai essayé de marier les couleurs, de marier la vaisselle, sachant que cette vaisselle-là, c'est un service complet, que ça contient tout. Et après, je suis passée directement à la cuisine pour attaquer les préparatifs. إذا البنات دخلت الكوزينة غادي نتقاسم معكم هنا واحد الفكرة نتاع ملوي اكسبريس. هذا الملوي اكسبريس كي قلت لكم انا ما كانش عندي غران شوز وبغيت نبارطاجي معكم. دونك العجينه راه عندي ديجا في القناه، فقط هي الطريقه. انا كنت درت معكم ديك النوبه واحد الملوي جا غزال ومورق والحمد لله نال الاعجاب نتاع الجميع. هذه حتى هي طريقه اخرى سهله وبسيطه كنديرها بديك الجراره اللي كيقطعوا بها القزبور هذيك، اولا المهم راه هي راه كنوريها لكم في الصوره راه واضحه. كتقبطوه الا بغيتو ديروا على شكل رزيزه ما كتقرصوش بزاف، ولا بغيت ديروا على شكل ملوي فيوتي اولا مورق كتقرصوه. انا بغيت نديرو على شكل ملوي، داكشي علاش درتها. كي تشوفوا سرحت العجينه دهنتها بالزبيده ومن بعد رشيت بالسميده. غادي نقبط مباشره وندوز الجراره من بعد ما كنطوي عليها جوج، كنعاود ثاني ندهن بواحد شويه الزبده والدقيق، وكنحاول نقد جنيبات مع بعضياتهم وكندوز الجراره مباشره. انتم كتشوفوا انا غندوزها مزيان فوالا، الصوره راه باينه. ومن بعد غادي نجمع العجينه اللي عندي صافي، كنجمعها وكنعاود ثاني ندردر عليها السميده اولا دقيقه الفينو هانتوما كتشوفوا، وكنلويها على الصبع نتاعي. دوك 3 الصباع كتبقاي كتبرمي عليهم. صدقوني كيجي عرفتي راه بدون تعب، كيجي غزال وسهل. دونك لي في لا بروميير دي شوز que j'ai commencé à préparer c'est le meloui express. Déjà j'ai posté sur ma chaîne la façon de faire le meloui, très facile et rapide, mais celui-là c'est meloui express. Donc on va avoir besoin de cette petit appareil, c'est comme un hachoir d'herbe fine. Donc j'étale ma pâte, je mets du beurre et la farine, non, la semoule fine, pardon. Normalement la recette je l'ai sur ma chaîne, hein. Je vais vous laisser le lien sur la barre d'infos ou bien la boîte de description. Donc je passe le rouleau et j'essaie de ramasser sur les côtés. Je rajoute un petit peu de semoule fine et je la laisse reposer. Une fois que c'est reposé, j'appuie un petit peu et je commence à le cuire. Voilà le résultat. Franchement, c'était trop bon et très express. Donc, deuxième des choses les filles, c'est ce jus. J'ai fait un jus panaché. Franchement, il est très rapide et très franchement très fraîche. Donc, البنات غادي ندير معكم واحد العصير منعش ولذيذ وساهل وبسيط. اول حاجه غادي نشد الليمون، بالنسبه للإيترو ديروا ليمونه ونص، انا هنا راه عطاني شي 3 إيترو تاع العصير.
دونك كتشدوا الليمونه كتنقيوها كتقطعوها على شكل قطع وديروها في الثلاجه. تديروها في الثلاجه تجمد شي شويه، من بعد تجبدوها كترميوها في الروبو وتطحنوها مع الماء. من بعد ما كطحنوها مع الماء كتزيدوا لها مباشره الفواكه اللي بغيتو. انا هنا عندي التفاح، عندي البنان، عندي الفخاز. كطحنوها مزيان ومن بعد كتصفيوها في الصفايه. وملي كتصفيوها هنا راه كتشوفها كتطحن مزيان كتجي قاصحه وخضره، كتزيدوا عليها الماء عاد تصفيوها. داكوغ لي في صافي كتزيدوا عليها القياس الماء اللي بغيتو باش ما تجيكمش قاصحه. انت شي هذه راه قاصحه عاقده يعني كونسونطري. دونك كتزيدوا الماء وصافي. دونك لي في لو جو سي تري تري رابيد. Vous prenez des oranges, vous le mettez au frigo, bien sûr vous enlevez la peau et tout ça. Après vous le mixez avec de l'eau fraîche. Et après, vous rajoutez les fruits que vous souhaitez. Vous mixez et vous rajoutez de l'eau. Après, vous le passez dans une passoire et c'est tout. Voilà le résultat. Franchement, c'était trop trop bon. La même chose pour ce jus-là de citronnade. Je vais le partager avec vous, mais c'est les mêmes astuces. اذا البنات هذه هي الصوره النهائيه اللي كانت للاطاب نتاعي. هادوك لي ميني نيم دو كروفيت اللي كتشوفوهم في هادوك لي بانيي ان شاء الله نتقاسمهم معكم. كانوا ديجا عندي واجدين صراحه. يعني حاولت ندير شي حاجه اللي ما تقبتليش الوقت. بالنسبه لهاد البريوات اولا هاد السيجار نتاع الكفته اولا لي نيم بالكفته غادي راه عندي حتى هما فلاشين صاوبتهم في حق سور يعني حتى الدقيقه الاخيره وصاوبتهم. هادو بسيطلات نتاع الدجاج دي ميني بسطيله نتاع الدجاج كانوا حتى هما عندي واجدين. المعسلات نتاعنا هي هذه. يعني حاولت نكون كي تنحط يعني فاش كنت نوجد بلا قبل ما يجيو الناس حاولت نصور لكم واحد شويه لحقاش حشومه الناس يكونوا جالسين تتصوري ما جاتش. اذا كي تشوفوا فاش كنت يلا كي تنحط شي حاجه هذا هو الملوي اللي صاوبت معكم جا رائع. هذا عصير التفاح اللي كنت قسمت معكم في الحلقه المقبل اللي قبل. كي قلت لكم هذا الميني بسطيله ان شاء الله غادي نتقاسمهم معكم. درت زبيده وعسيله هذا معسلين. هذا درت نص رغايف ونص ملوي. المعيسلات نتاعنا طبيعه الحال. وكي قلت لكم فوقت ما كنت نزيد شي حاجه كنزيد نحطها في الطبله راه كنعاود ثاني نصورها. ولكن الصوره الاخيره اللي كانت هي هذه كي تشوفوها. كاين البيض المسلوق الحريره هذوك لي باني فيهم كي قلت لكم دي ميني نيم او كروفيت. هادو كانوا ديجا عندي واجدين وكانوا عندي ديجا مشريين. هادو دي كي قلت لكم كانوا راه ديجا كاينه الوصفه في القناه انما صوبتهم يعني صوبتهم في بلاصتهم صافي. العصيرات واجدين كلشي واجد. هذا ما كان. اللهم أدمها علينا نعمة واحفظها من الزوال. وشكرا للبنات ومرحبا بكل من انضم القناة نتاعي. كنتمنى انني نكون كنفيدكم ونتمنى انني نكون نجيب لكم شي حاجة جديدة ومختلفة عما هو في اليوتيوب. البنات تنقول لكم صحة فطوركم وصيام مقبول ان شاء الله والى اللقاء ان شاء الله. تنتلاقاو في فيديو جديد ووصفات جديدة ان شاء الله. سمحوا لي بزاف ما كانش عندي الوقت باش انني نصور اكثر ولكن هذا ما كان يعني داكشي اللي كان يمكن ليا اللي كان جديد اللي دايره شي حاجه اللي ما كايناش في القناه راه صورتها لكم. ابار دوك الميني بسطيله بالدجاج الحلوين هذوك ان شاء الله غادي نتقاسمهم معكم عما قريب. الحبيبات ديالي كنقول لكم بسلامه. واللي مازال ما اشتركش نقول لكم اشتركوا في القناه ديالي وضغطوا على زر اشتراك وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد من عالم كريمه. دمتم في رعايه الله. الى اللقاء.